يلا مشاهدينا، موضوعنا لنهار اليوم في فقرة الصحة بزاف ناس يعانيوا منه، ماشي معني من بالامر فقط هو اللي يعاني، لكن ايضا الشريك اللي يشاركوا غرفه النوم، اذا كان زوج تاعو ولا الزوجه ولا حتى الاطفال فيما بيناتهم اللي يناموا في غرفه النوم، الوالدين اللي يرقدوا مع الجد والجده اكيد على بالهم، خاصه اللي ينوضوا يروحوا يقراوا ولا يروحوا الجامعه ولا يروحوا يخدموا في الساعات الاولى من اليوم، يعانيوا من شخير الشريك. أكيد يوسف. في العائلة يعني كلنا تعاني، خاصة ربما الناس اللي يروحوا ربما أيضا ضياف، أكيد يلقاو حرج لما يكونوا يشخروا أو يلقاو مشكل مع الناس أهل البيت اللي يشخروا، يعني كاين مشكل سواء صحي ولا نفسي. يلا باش نعالجوا هذا الموضوع مشاهدينا الكرام، يلتحق بنا الآن دكتور ياسر علون، طبيب عام. مرحبا بك دكتور. الله يسلمك، صباح الخير، صباح الصحة والنشاط لكم ولجميع المشاهدين. شكرا لك وشكرا على قبول الدعوة. لا شكرا على وجه. يلا نبدأ مباشرة الحديث على الشخير. ربما هل هذا ربما الشيء ولا هذا الحاجة اللي رانا نهضروا عليها، هذا المشكل، هل هو ربما مشكل صحي ولا ربما يخفي وراءه مشكل صحي؟ بارك الله فيك. بداية قبل كل شيء نعرف الشخير. يلا. ما هو الشخير؟ هو عبارة عن صوت يصدر من إنسان أثناء النوم. هذا الصوت بسبب انسداد أو جزئي أو كلي للمجاري التنفسية سواء في الأنف أو في الحنجرة. هذا الانسداد مع الوقت يعني إنسان ما يشعرش بالانسداد هذا، لكن مع الوقت قد يؤدي إلى أعراض خطيرة وأهمها انقطاع التنفس أثناء النوم، وهذا اللي نخافوا منه، وهذا اللي يسبب مشكل صحة عمومية. أكيد. إذن هو حالة مرضية ولا هو مشكل فقط؟ هو الشخير في حد ذاته ليس حالة مرضية، هو عبارة عن مشكل يعني في غالب الأحيان مشكل اجتماعي، يعني يجونا الناس كما رانا نشوفوا في الصورة مشكل اجتماعي بامتياز. ما يخليش هو اللي يشخر ما يشعرش بالشخير، هو غالبا يعني ما يخليش المحيط تاعو ينام بصورة يعني طبيعية، وهو يعني أيضا صباحا أو يعني عندما يؤدي النشاط تاعو يعني يلقى روحه تعبان، غير نشيط كالعادة، يعني ينسى، فقدان ذاكرة، هذه راح تأثر عليه سلبا. ولكن نعيد ونؤكد بأن الشخير ليس مشكل في حد ذاته، بل هناك ما يخفى وراءه، يعني عدة مشاكل صحية. أكيد. دكتور، علاش نشوفوا كاين ناس بالك اللي يشخروا اليوم وما تميزش كامل يشخروا، كاين الناس بالك عندهم شخير مزمن يعني دائما. صحيح، يعني الشخير درجات، ينقسم إلى 3 درجات، كاين شخير خفيف، شخير متوسط، وشخير قوي ومزمن. الشخير الخفيف يكون عادة واحد يكون تعبان يجي عيان، يعني يعمل يوم كامل، يعني شيء عادي يكون يشخر، ولا عنده طبيعي شيء طبيعي، ولا يكون عنده التهاب يعني خفيف في الأنف والحنجرة، هذا ما نتحدثوش عليه، هذا يعني او بسبب يعني طريقه النوم تاعو تكون خاطئه، هذا مش يعني هذا الامر ما يستدعيش القلق. هذا ما يستدعيش القلق لما يوصل الشخير الى درجات، يعني الدرجه الثالثه نقدروا نسموها، يولي يصدر صوت قوي، واللي ما ينامش نوم طبيعي، واللي يعني يسبب ازعاج ليه والاشخاص المحيطين به، الاشخاص الشريك، وايضا الغرف المجاوره تاع وساعات حتى الجيران، يعني الجيران يكون الشخير هذا مستوى رابع، مستوى اخر هذا. يلا نفصلوا في الصوره اللي راهي مورانا. دكتور، حبذا لو كان تعطينا ربما شرح ولو خفيف بالنسبه للناس اللي تشخر وراهي حابه تعرف ربما الميكانيزم تاع هذا الشخير منين يجي. حسب الصورة. هو الشخير عند النوم، يعني هذه من اولا نبداو بالطريقه تاع النوم. هذه طريقه النوم خاطئه وخاطئه جدا، يعني لان الانسان ما لازمش ينام على ظهره. النوم على الظهر يؤدي الى نزول عضلات وارتخاء عضلات الحلق والحنجره، وهذا يسبب انسداد المجاري التنفسيه، وبالتالي ما يمرش الهواء، وهذا من بين اسباب انقطاع التنفس، سندروم دابني سومي كما يسمى بالفرنسيه. عند دخول الهواء يجد امامه حاجز، اولا تقدر تكون حواجز خلقيه، عيب خلقي، اعوجاج في الانف او اللحمات الغانغ، الكراجم منفوخين، او باسباب اخرى يعني كالتدخين كالسمنه. عند دخول الهواء يصطدم بالعضلات تاع الحلق، هذاك الاصطدام مع عضله تاع الخلق يشكل اهتزاز، هذا الاهتزاز يؤدي الى اصدار الصوت ما يسمى بالشخير. دكتور، ربما حكيت على طريقه النوم الخاطئه، وشنو هي الطريقه السليمه للنوم اللي تخلي الانسان ربما يتفادى الشخير حتى في الحالات الطبيعيه وحتى في حاله التعب، ولا اذا كان عنده ربما التهابات خفيفه ولا؟ هي شوف، قبل النوم نروحوا الى ما قبل النوم. قبل النوم لازم الانسان اولا يتعشى بكري، لان العشاء المتاخر وغالبا احنا العشاء تاعنا يكون دسم، يعني هذا يؤدي الى اولا امتلاء البطن،
وبالتالي الضغط تاع العضلات تاع البطن على الرئتين والمجاري التنفسيه راح يسبب يعني الشخير. ارتجاع المعده هذاك لو غفلو هذاك راح يؤدي الى ارتخاء العضلات تاع الحلق. وعندنا ثانيا لازم ينظف الانف والمجاري التنفسيه تاعو قبل النوم، سواء يتوضا او تنظيف عادي بسيروم صالي او غير ذلك، سواء اذا كان كبير ولا صغير، صغير او كبير او صغير، او خاصه كما قال لك يكون عنده مرض تنفسي او التهاب مزمن، من الافضل ينظف المجاري التنفسيه قبل النوم. هذا قبل النوم. عند النوم من الافضل تكون وساده يعني طالعه على السرير، يعني وساده مريحه وطالعه يعني ما تكونش بلاط وما تكونش يعني عاليه. شحال تكون ربما؟ يعني واحد حوالي 10 سنتيمتر عن السرير. ثاني شيء وهذا المهم، لازم يرقد على الجانب. من الافضل يكون الجانب اليمين مثل ما يعني عندنا في السنه تاعنا على الجانب اليمين. يعني النوم على الظهر يؤدي الى ارتخاء العضلات. يعني هذه شوفي على البطن او على الظهر كلها يعني طرق خاطئه. من الافضل على الجانبين والافضل على الجانب اليمين. يعني هناك يعني اطباء يعني كان يمدوا لهم يعني نوع تاع بلوطه من الماء يحطها على ظهره، باش غير كي يرقد على ظهره هذيك البلوطه ما تخليش يرقد آلاز، فبالتالي يدور على الجانب الايمن او الايسر. اكيد. خلينا قبل ما نروحوا ربما للعلاج، اذا لحقنا مرحله العلاج، نتعرفوا عند الشاخير عند الاطفال ايضا هما ايضا عرضه لهذا الشاخير، وحتى نشوفوهم صغار بالك يشخروا ما يخلوش خواتهم ينوضوا يروحوا يقراوا الصباح. صحيح. يعني الشاخير عند الاطفال يعني حتى هو ظاهره. يعني سابقا كنا نشوفوا الشاخير حاله عاديه، يعني هو معنا واحد 20 سنه ولا اصبح في العالم عباره عن مرض. وكاين يعني عده مستشفيات عالميه مختصه في امراض النوم والشاخير. يعني احنا ان شاء الله ماذا بينا تكون عندنا هذه الامور. ماذا بينا ما نوصلوش لهذه المرحله في البدايه، ماذا بينا الى وصلنا، ولكنها كاينه للاسف، ورانا نشوفوا فيها عده حالات تاتينا بسبب نقص نوعيه النوم او بسبب يعني امراض التي تنبع من الشاخير. اكيد. احنا عندنا زميله هنايا يعني تخدم معنا في الدوام يعني الصباحي، المناوبه الصباحيه، وين دائما عندها مشكل مع الطفل تاعها عنده 5 سنوات ويعاني من الشخير المزمن للاسف. وحتى يعني وصفها لهذا الحاله تاعو قالت لنا شخير رهيب، يعني لهذه الدرجه ما يخليها تنوض الصباح، ما يخلي خوتو ينوضوا الصباح بشكل دائم، ما يرقدوش منه. هذه لازم يعني الشاخير مزمن زياره الطبيب في اقرب وقت، لان الشاخير كما نقول لك يقدر يكون طفل عنده حساسيه في الجيوب الانفيه او يعني في الحلق، هذه بسبب انسداد هذه الجيوب. يعني هذا عادي، يعني تعالج بليزونتيبيوتيك او بليزونتي انفلاماتوار، يعني تعالج عادي. ولكن المشكل كيكون مرض مزمن، شاخير مزمن، هذا بسبب كما يسمى اللحمات او النغانغ، لي فيجيتاسيون، او عنده انتفاخ في ليزاميغدال يعني الكراجم. هذه من الافضل تزور الطبيب وهو اللي يقوم باللازم، يعني قد توصل الى عمليه جراحيه ونزعوا له هذه اللحمات او ليزاميغدال الكراجم. جميل جدا دكتور. نبقاو دائما في هذا الاطار ربما عند الاطفال، وكتاش ربما نحددوا باللي لازم خلاص تفاقمت الامور ولازم ربما ناخذ الطفل الى زياره الطبيب. اعطينا المده ربما اللي لازم نستناو فيها الطفل راه يشخر اليوم غدوه مور غدوه كي تلحق للجيران. هذيك شيء فظيع، هذاك شيء فظيع ربما خلاص. هي شوف، هي الوالد او الوالده راه تلاحظ وليدها اثناء النوم، هذا شيء لا ارادي، يكون يشخر بصوره رهيبه او بصوره مزمنه، اليوم يشخر غدوه يشخر، ينوض صباح ينوض تعبان فشلان، في المدرسه تقول لها الاستاذه نقص تركيز، ما ينتبهش، ينسى كثيرا، تلقاه كي يقعد في الدار حتى اثناء النهار يعني بدون نوم كي يقعد فمه مفتوح، تلقى فمه مفتوح. هذه واش معناتها؟ يعني يتنفس عن طريق الفم، يعني عنده مشكل في المجاري التنفسيه يعني العلويه. هذا المشكل اذا لاحظته عند وليدك او عند اي شخص تعرفه، من الافضل يتوجه لاقرب طبيب في اقرب وقت، لان احنا عندنا نتغاضى يعني في بعض الاحيان. هي من الافضل كي تكون المشكل بسيط نروح للطبيب قبل تفاقم الامور. جميل جدا دكتور. فقط النقطه هذه ربما في هذا الاطار في الريال ربما نشوفوا ايضا الاطفال لما يرقدوا، كاين بعض الاطفال يرقدوا فمهم مفتوح، وهو يقول لك ربما راك هنا باش توضح لنا وتفهم لنا بعض المغالطات اللي عندنا. يقول لك ربما الانسان لازم كي يرقد يغلق فمه ويتنفس من نيفه، ولكن طفل صغير نلقاو فمه مفتوح. هل هنا الامر يستدعي القلق ولا لا امر طبيعي خليه وحده يعاود يريق النوم ديالو؟ طبعا امر يستدعي القلق ويستدعي زياره الطبيب. هي التنفس العادي عن طريق الانف. اذا شفت بلي الطفل تاعك يتنفس عن طريق الفم وفمه مفتوح، يعني اذا وصلنا فمه مفتوح حتى اثناء يعني النهار، يعني حتى في النهار فمه مفتوح، هذا يستدعي زياره الطبيب، لان هناك خلل في المجاري التنفسيه. اذا كان يعني مرض يعني او التهاب او حساسيه، هذه تعالج ما فيهاش خطر. ولكن اذا شاهدناه مزمن
او يعني هناك مشاكل في التنفسيه او مشاكل يعني في التركيز او في الفشل، من الافضل يتوجه الطبيب. يعني هذه قدر تاثر على صحته وعلى دراسته وعلى حياته الطبيعيه. اذا دكتور، واش رايك نفتحوا المجال للمكالمات الهاتفيه؟ الاكيد الموضوع يهم شريحه كبيره من المتابعين. يلا رقم الهاتف الظاهر اسفل الشاشه 023 71 98 71. نفتحوا المجال للمشاهدين باش يطرحوا التساؤلات تاعهم في استشاره طبيه مجانية وصباحية معكم على المباشر عبر قناة الشروق الإخبارية. مواضيع مهمة ونصائح أكيد تخدم المشاهدين مع الدكتور لو حاضر معنا اليوم في الاستوديو. إذا تحدثنا على كبار السن، تحدثنا على الأطفال، تحدثوا أيضا عن الرضع دكتور. الكثير من الرضع في مرحلة يعني صغيرة يكونوا يشخروا، يكون حديث الولادة يكون يشخر. هل هذا يعود ربما إلى تراكم للأسف بعض السوائل في الأنف تاعو؟ قد يكون تراكم السوائل يعني في الأنف سبب من أسباب الشاخير. يعني شوف كل يعني انسداد للمجاري التنفسية يؤدي إلى الشاخير ويؤدي إلى التنفس عن طريق الفم. إذا كان يعني حاد يعني بصورة طبيعية، قلت لك ينقسم إلى درجات، من الافضل يعني العلاج والتوجه ايضا الى الطبيب، واحد ما يستهزاش. واذا كان مزمن هنا نطرحوا سؤال ونقولوا وراه المشكل. أكيد. غالبا يكون انتفاخ يعني في اللحمات او في انتفاخ في وبالحديث عن الاسئله، المتابعين لم يتابعوا فينا بداوا يتصلوا بنا في استشاره طبيه. نستقبل اولى مكالمه هاتفيه. صباحكم سعيد، اهلا وسهلا بكم. صباح الخير سيدتي، مرحبا بك. اهلا اهلا، وش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله. الف الحمد لله. عندي الزوج تاعي الشاخير تاعو كارثه طبيعيه. للاسف يشخر بزاف. يشخر بزاف حتى نولي نحرك فيه باش هو الاغلبيه كما قال الطبيب يرقد على ظهره. يلا شحال عنده هو يشخر من تزوجت به يشخر. طيب وشحال ربما العمر ديالو؟ العمر تاعو 55. 55. طيب ربما هل يشتغل اعمال ربما فيها شاقه ماشي اعمال شاقه، يخدم كلانديستا ماشي. جميل جدا، راح تسمعي الاجابه من عندي الطفل الصغير في عمره 7 سنين ثاني يشخر. مي الشخير تاعو مش قوي، حاجه قليله مي يشخر، يبات يشخر يعني بشكل يومي. بشكل يومي هيك كي يكون راقد يشخر، ماشي فور كيما بعده، مي يشخر حاجه صغيره. وشحال في عمر الابن ديالك؟ 7 سنين. يتربى في عزك. يبدو الامر وراثي في العائله. ويسمع فيك طبيب تحبي تسقسيه دكتور. اذا عندك ايضا سؤال تفضل. مادام الزوج تاعك يدخن يتكيف؟ يشم ما يدخنش. وسمين يعاني من البدانه؟ شويه ماشي بزاف، واحد 80 كيلو. يعني شحال الطول تاعو؟ الطول تاعو طويل 1 متر و80. يعني هو من الافضل يعني يتوجه الى الطبيب في اقرب وقت. يعني يتوجه الطبيب في اقرب وقت، لان يعني الشاخير هذا اللي عنده، اللي انا واش رانا نشوفوا شاخير يعني مزمن منذ سنوات. يعني قد يكون عنده مشاكل خلقيه او يعني مشاكل يعني في التغذيه تاعو. يعني انا الزواج تاعي من اللي عرفته عنده 14 عام يشخر. 14 سنه. ما قد تكون يعني مشاكل خلقيه، من الافضل يتوجه للطبيب. قد يقدر يكون عنده اعوجاج في الانف. دكتور، وضعية النوم ربما دائما عنده مشكل في الانف تاعو، انسداد في الانف تاعو، دائما عنده انسداد. يقول لي عندي لي كلاغ عندي من دائما عنده انسداد في الانف. يلا قاعدة معنا سيدتي تسمعي الإجابة تاع الطبيب يفصل فيها أكثر. إذا شفنا الوزن تاعو ماشي زايد، وحتى العمل تاعو يعني ماشي شاق. يعني ماشي شاق، يعني هذاك إذا كان يعني الشاخير تاع التعب هذاك ما نخافوش منه، هذا الشاخير تاع التعب. إذا وضعية النوم عندها دور. يعني إن شاء الله نشوفوا على حسب واش قالت لي. يعني هي قد تكون عنده مشاكل خلقية يعني في العائلة. قالت لك من الوالد تاعها يعني زوجها يعني ابنها. يعني الأفضل تتوجه للطبيب. يعني الشاخير الآن ما ولاش حاجة عادية. من الأفضل توجه للطبيب هو اللي يشخص الحالة تاعو، يقول له يقدر تكون عنده اعوجاج في الأنف او عنده اللحمات او مشاكل اخرى. جميل دكتور. 14 سنه معاناه يعني شيء كبير، يعني راهي صبرت. لا ولكن دكتور ربما وصلت هي نقطه مهمه جدا. 14 سنه وما زارش الطبيب، يعني امر غير طبيعي. هذا واش رانا نحكيو. يعني الناس يعني ما زالت بالنسبه لها الشاخير حاجه عاديه. في حين ان الدول الاخرى راهي دايره مستشفيات متخصصه في العلاج تاع الشاخير وامراض النوم. من الافضل يعني الناس اللي يشوف روحه يشخر
او واحد يشوف هو شخص في المحيط تاعو يشخر، من الافضل يتوجه الى الطبيب في اقرب وقت. اكيد دكتور مازال كهنايا وما زلنا فاتحين هذا الموضوع، اكيد راح نرجع لكل الاسئله ونرجعوا للاجابات، ولكن نستقبلوا اتصال هاتفي واحد اخر ونقولوا الو صباح الخير. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا. انا ام ادم من البر. مرحبا بك. عندي بني عنده عامين تقريبا. عنده ملي زاد تقريبا زاد معاه الحساسيه تاع الانف. قال لي عنده بديتو الطبيب 6 شهور، عطالو الفيفالون، دواء فيفالون، وما دع لي هكذا طرا وقت 6 شهور هكذاك، ومن بعد عاود ولا ليه. يشخر الطفل تاعك؟ يشخر. شحال في عمره الان؟ مسكرين، عنده عامين برك. دكتور دكتور حوالي 6 شهور بديتو للطبيب. يلا سألي الطبيب راهو حاضر معنا. كيف الطبيب واش قال لك؟ واش قال لك الطبيب؟ الطبيب قال لي الحسن من شهور يتنحلوا، قال لي عطى لي قلت لك فيفالون وما قال لي من شهور 9 شهور قال لي يتنحلوا، قال لي حساسيه زاد بها فتنح. هو ما عندوش اللحمات منفوخين او القراجم؟ قال لي ما عندوش قال لي حساسيه تاع الانف. يعني هذه الحساسيه تاع الانف يعني هي مرض مزمن ولكنها تعالج وما تشكلش خطر عليه. المهم عند النوم او قبل النوم لازم تفرغي له المجاري التنفسيه، لازم المجاري التنفسيه تاعو تكون يعني تكون فارغه وتجوز الهواء، ما لازمش يكون يعني نيفو او المجاري التنفسيه تاعو مغلقه. فقادم عن الأكيد دوك نفصلوا في هذه النقطة. شكرا على هذا التفاعل الصباحي، بداية يوم موفقة بحول الله. إذا وشنو هي طريقة صحيحة ربما من أجل تنظيف المجاري التنفسية بما أننا تحدثنا عليها، خاصة الأطفال الرضع يعني الصغار؟ يعني هي هناك عدة طرق، كاين اللي يتبع عن الطبيب، كاين اللي ماشي يتبع عن الطبيب. يعني الطبيب في غالب الاحيان يمد لهم يعني دي كونجستيونون، يعني تفرغ يعني المجاري التنفسيه، يعطي له لافونتونين يعني اللي توسع يعني هذو عند الامراض اللي عندهم الضيق في الربو او الضيق في الشعيرات الهوائيه. او هنا كان الام تقدر بالسيروم صالي يعني بالحقنه يعني تنظف له مجاري التنفسيه تاعو عده مرات قبل النوم حتى تتاكد باللي وليدها راه يتنفس بالانف. طيله اليوم ايضا، طيله اليوم يعني خاصه نحن ناكدوا قبل النوم من ان المشاكل تحدث عند النوم، خاصه ضيق التنفس في غالبا يحدث عند النوم. يعني من الافضل قبل النوم عده مرات حتى تتاكد باللي وليدها يتنفس من الانف تاعو، التنفس تاعو مريح، ما يتنفسش من الفم تاعو، وتاكد على وليدها او يعني في البيت تاعها يرقد على الجانب الايمن، ما تخليش وليدها يرقد على ظهره. حتى صغير ما تخليش. دكتور هي قالت لك ربما 3 أشهر، كيفاش تقدر تتحكم في طفل 3 شهور في طريقه النوم ديالو؟ يعني تقدر يعني اي شيء بسيط يعني توعيه ما تخليش يرقد على ظهره، دير له شيء يعني باش يخليه دائما على جنبه. جميل. يلا نحطوا هذا الجواب بين قوسين دكتور، نستقبلوا مكالمه هاتفيه. التفاعل اليوم ياتينا من ولايه المديه. صباح الخير. صباح الخير. صباح النور. مرحبا بك معنا. لاباس راكم ملاح؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله. إلا عندك أي سؤال الطبيب راه في الاستماع، تفضلي. عندي سؤال الطبيب. صباح الخير. صباح الخير. طبيب أنا يا وليدي درت له عملية على المغانغ، عنده عامين. كان يشخر بزاف، ما أنا قال لي الطبيب تاعو عنده مشكل تاع المغانغ، أنا حيت له درت له العملية كان في عمره 4 سنين. قالوا لي باللي درتيها له كان صغير، قادر يعاود يولوا هذا المغانغ كي يكبر. نعم يقدر يولي صح. وعنده ثاني كان من نهار دار العمليه بدا ما ياكليش مليح وحاشك يرد لي بزاف شفتو مع الصباح. والان او يشخر مدام؟ لا شخير الحمد لله، حبس لي شخير ماشي كيما كان. الحمد لله يعني هو المشكل تاع الشخير تاعو كان في النغانغ في اللحمات فقط. كان في النغانغ وقالوا لي درتي له العمليه صغير بزاف، كنتي تخليه يكبر شويه باش ديريها له. لا الطبيب اللي قرر يعني كي شاف باللي لازم ينحي اللحمات كان لازم ينحيهم، لان الشخير كان يشكل خطر على الصحه تاعو مدام. شكرا يعطيك الصحه. صح شكرا. قادم معنا الاكيد راح تتعرفي على تفاصيل اكثر. يعطيكم الصحه ربي يعاونكم. شكرا. تعيشي. اكيد مكملين معكم في هذا الموضوع مع ضيفنا اللي راهو حاضر معنا ياسر علون باش نحكوا على مشكل الشخير. ما زلنا في استقبال اتصالاتكم، فقط تواصلوا معنا. اكيد نكملوا نواجبوا هذا المراه باش ما نخلوهاش تسنى اكثر. اذا دكتور قالت لك وساتهم في عامين ماشي مازال حامل شويه على العمليه؟ ما تقدريش يعني هي دكتور يعني هو يعرف شكايتك يعني الطبيب المختص هو اللي يعرف بلي هذا وصل وقت العمليه ما وصلش. احنا ما نشوفوش الى السن، نشوفوا الى الاعراض والمخاطر اللي ينجر عنها الشاخير. اذا كان انسداد كلي والهواء ما يجوش ما نقدروش نستناو يعني الطفل حتى يكبر، يعني الافضل نحومله في اقرب وقت. واذا كان طفل يمرض اكثر من 6 مرات بالكراجم في السنه
وهذا المشكل قد يسبب له مشاكل صحيه مناعيه ومشاكل يعني في انقطاع التنفس. يعني من الافضل ينحيهم بطريقه يعني حتميه. وقتاش يقدروا يعاودوا يولوا اذا ولاو؟ يقدروا ما يوليوش دكتور؟ يقدر ما يوليش كما يقدروا يوليو. هذه يعني غير يعني ماشي ضروري يرجعوا، ماشي ضروري يرجعوا، ولكن غالبا يعني ما يتهنى يعني الشخص. يخضع ايضا لعمليه جراحيه ثانيه باش اذا كانوا ياثروا عليه، اذا كانوا ياثروا على التنفس تاعو من الافضل يخضع لعمليه جراحيه. يعني كل شخص يعني التكوين الجسمي تاعو. جميل جدا دكتور. نبقاو دائما في مشكل الشاخير، وقتاش الانسان يتوجه الى طبيب عام وقتاش الناس يتوجهوا الى طبيب خاص؟ لكن في مكالمه أكيد. قبل ما تجاوبنا نروح ونستقبلوا هذه المكالمه الهاتفيه ونرجعوا لك دكتور. صباح الخير. صباح الخير. إذا مكالمة هاتفية نستقبلها اليوم من الحراش بالجزائر العاصمة. بارك الله فيك. صباح الخير. مرحبا بك، رانا في الاستماع، تفضلي. دكتور أنا فقط تعيشي رفعي لنا فقط الصوت تاعك ونقصي جهاز التلفاز باش نسمعوك حنايا، يعني اسمعينا فقط من التليفون. كان تعيشي. يلا كي تسمعي فينا؟ يلا على ما يبدو انت لك تعاني من هذه الحاله. يبدو انه المكالمه رديئه نوعا ما. معليش اذا قدرتي عاودي حاولي اتصلي بنا من جديد. المكالمه كانت رديئه نوعا ما للاسف، ما قدرناش نتعرفوا على سؤال تاعها بطريقه اوضح. تحاول تتصل بنا والاكيد راح نستقبلوا المكالمه من جديد. نعاودوا نقولوا للسؤال اكيد نرجعوا دكتور الى سؤال ربما وقتاش الحالات اللي لازم الانسان فيها يتوجه الى طبيب مختص، ولا هل ضروري انه يتوجه الى طبيب عام؟ ربما تكون الحاله ماهيش متفاقمه فبالتالي ما يكونش العلاج كبير. يعني هي في غالب الاحيان يتوجه لطبيب عام، لانه يعني الشاخير يعني قلت لك الناس ما تاخذلوش يعني اهتمام كبير. يعني من الافضل يتوجه لاقرب طبيب. يعني اذا راح عند الطبيب هو اللي يقدر يشخص له الشاخير اللي عنده. اذا كان الشاخير تاعو يقول لك او يزعجني يقلقني او يقلق المحيط، يخلي نوعيه ووقت النوم تاعو يعني سيء. يعني ساعات يرقد 8 سوايع ينوض الصباح يقول لك راني نعسان، ما يقدرش يؤدي واجباته العاديه. يعني خاصه السائقين افضل يتوجه للطبيب. جميل جدا مكملين دكتور، ولكن الان نروح الى مكالمه هاتفيه ونقول صباح الخير. صباح الخير. صباح الانوار، مرحبا. عايشك خويا، لاباس عليكم؟ لاباس الحمد لله. اكيد الدكتور هنا باش يسمع كل استفساراتكم، تفضلي. صباح الخير طبيب. صباح الخير. عندي ولدي في عمره عامين يشخر. نعم. ان شاء الله يتربى في عزك. عنده لحمات اللي هم في الخشمه بديتو السبيسياليست. نعم. عامين يشخر. لازم ديري له عمليه. كي قال لك لازم ديروا عمليه، يعني من الافضل ينحيهم خير ما يعني توصلوا لمشاكل في انقطاع التنفس. حكيم حتى قاعد هكا يسخر، قاعد يسخر، راقد يسخر، نورمال. ابنك راهو يعاني يعني حتى التنفس تاعو راهو عن طريق الفم، يعني حتى نيفو ماش تنفس بنيفو. عنده عامين و6 شهور. وفي الحاله دي جيتو كنت ندي فيه الطبيب يقول لي حساسيه حتى ديتو للسبيسياليست قال لي مادام عنده لحميه في خشمه. يعني ولازم تصيري ليه. لازم يعني مادام هذه اجباري، لان الطفل تاعك راهو يعاني، راهو في معاناه قد تسبب له مشاكل ويتوقف. انا خفت درك تقول عاد صغير يعني عمليه نورمال. لا عادي هي المهم ينحيهم ويعني يتفادى المشاكل التنفسيه. يعني قد يقدر اللي هو يعني ما يقدرش يتنفس مادام يعني كي تكوب النفس تاعو يقدر يعني الطفل يعني مشاكل يعني صحيه اخرى. من الافضل ينحيهم. يعني انت الخوف تاعك من العمليه. قعدي تسمعي التفصيل تاع الدكتور يجيب على السؤال تاعك. يعطيك الصحه على هذا التفاعل الصباحي. راهو من كل ربوع الوطن شاهدنا كثير هذا المشكل. الناس بزاف يخافوا من العمليه. اكيد. علاش يخافوا من العمليه؟ ربما السن تاع الولد تاعها تخاف. يقول لك كاين اللي يقول لك كاين لي مشكل نفسي، كاين اللي يقول لك وليدي صغير، كاين تلقاه كبير ما يحبش يدير عمليه. ولكن نؤكد نعيد ونكرر باللي العمليه يعني روتينيه يعني شيء بسيط عادي، وليست يعني هذيك العمليه المخيفه في بعض الدقائق، يعني ما تاخذش وقت طويل ويتهنى يعني من المشكل تاعو بطريقه يعني كليه. والتخدير كيفاش يكون؟ كلي ولا تخدير موضعي؟ في غالب الاحيان موضعي. نعم يعني يكون تخدير موضعي يعني حتى ما يحسش يعني حتى لو كان صغير هكذا. اذا كان صغير يعني تقدر تكون يعني الاولياء ربما اكثر شيء يخافوا تكونوا ناس تخدير كلي. ما فيهاش خطوره العمليه. ما كاين حتى خطوره. يعني كيما تنحي الضرسه، كيما تنحي لي فيجيتاسيون، كيما تنحي لي زاميغدال الكراج نتاعك، يعني طريقه يعني بسيطه جدا لا تدعو
للقلق. من جهه اخرى لو كان ما تداهش يعني باش يعالج ويكون هناك تدخل جراحي، وشنو هما ربما تبعيات اكيد تبعيات تاع هذا التهاون؟ يعني هو كي راهو صغير يعني العضلات تاعو يعني ضعيفه، ما يقدرش يقاوم. يعني اخطر مشكل يعني لازم نقولوا لهم هو يعني توفى، الوفاه اثناء النوم، هذه بالنسبه للصغير والكبير. تقدر توصل اثناء يعني انسداد كلي للمجاري التنفسيه، هذا يؤدي الى الوفاه. يعني انت المخ ما يلحقلوش الهواء، زياده نسبه ثنائي اكسيد الكربون CO2 في الجسم، هذا يؤدي الى الوفاه. هذا يعني اخطر مشكل نقدر نواجهه. يعني هناك مشاكل، يعني اذا كان طفل صغير يعني متلازمه الموت المفاجئ ايضا معروفه، بالك ماشي في سنتين. متلازمه الموت المفاجئ من اكثر اسبابها الشخير وانقطاع التنفس اثناء النوم. يعطيك الصحه. دكتور، كنا وقفنا من خلال هذا التفاعل الصباحي الكبير، يعني معظم المتصلين كانوا من النساء، يعني مشكل حقيقي راهو يعاني منه يعني المجتمع الجزائري، بالك ما كاش دار ما فيهاش هذا المشكل. يعطيك الصحه. وكان نجيو نشوفوا يعني على الاقل في كل منزل عندنا واحد او اثنين راهم يشخروا، يعني مشكل يعني صحه عموميه. يعني هذا المشكل ما عندوش غير يعني مشاكل يعني في الصحه او مشاكل تنفسيه، هذه مفروغ منها. واش رانا نشوفوا مشاكل اجتماعيه، هذه يؤدي الى مشاكل يعني اجتماعيه، عندها طلاق، عده مشاكل اخرى. من الافضل نستشيروا غدا في فقره القانون المحامي، نقولوا له هذا الشاقر يعني ادى الى الطلاق في بعض الحالات. يعطيك الصحه. يعني مشكل عويص. جميل جدا دكتور، ولكن ربما نشوفوا بين الزوجين او الشريكين نشوفهم دائما يتضاربوا، هو يقول انت تشخري وهي تقول له انت تشخر اكثر. ربما هل كاين فرق بين الرجل والمراه في هذا المشكل ولا لا؟ المشكل ما عنده حتى علاقه بالجنس اكيد. هي شكون الرجل عنده اكثر عرضه للشخير، يعني خاصه الرجل يعني لما يبلغ فوق 50 سنه، يعني بسبب ارتخاء العضلات، بسبب يعني امراض يعني التدخين، بسبب التدخين خاصه هو المشكل الاول. يعني نشوف الرجل باللي عنده اكثر عرضه للشخير، في حين المراه تاتي في المرتبه الثانيه. اكيد. استسمحك، هناك اتصال، نستقبل المكالمات اللي راهي كثيره اليوم. صباح الخير. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. كما رانا نشوف الدكتور العين الان يعني رجاليه بامتياز. عندك مشكل تعاني من الشاخير سيدي؟ عندي حكيم، انا نهضر مع حكيم، عندي بروبليم حكيم، راني كي نرقد في الليل عندي شاخير بزاف. ماناش توليت نشخر. ماناش نسمعوا فيك مليح، فقط غير المكان. نعم تفضل انا نسمعوا فيك. وحكيم السلام عليكم. السلام عليكم، صباح الخير. لاباس حكيم؟ الحمد لله. بس الحمد لله. حكيم شغل بروبليم، ما كانش عندي شخير، ما عندي بالك واحد العامل ولا وليت نشخر بزاف في الليل. يعني زدت في الميزان؟ واش بالك حكيم واحد قول بالك واحد 100 ولا شحال؟ 100 كيلو. 100 كيلو. 100 كيلو. بزاف، يعني راك تعاني من البدانه، يعني السمنه يعني تعطيك الشاخير. سمنه حكيم بكري شفت شغل حكيم بكري ما كنتش نشخر بزاف، كاع ما كنتش نشخر. شحال طول تاعك؟ واحد 180 190. يعني تكيف؟ ونتكيف حكيم. وتسوق؟ شو حكيم؟ تسوق يعني السياره مسافه طويله؟ لا ما نسوقش السياره، لا حكيم لا. يعني انت المشكل تاعك يعني الاولي يعني هو التدخين، لازم تحبس يعني التدخين ماشي يدير لك شغل. ما تكيفش بزاف حكيم، انا ما عنديش، ما كاين شغل مشكل تاعها. شحال تكيف بزاف؟ شحال تكيف باكي زوج؟ عندي واحد 2 كواره ولا 3 برك، ما عادش بزاف. يعني شوف، هو التدخين مهما يكون راح يؤدي الى المشاكل مع الوقت. المشكل ماشي في غير عدد التدخين، يعني المشكل في التدخين يعني المزمن. اول شيء لازم توقف عند التدخين، يعني تنقص في الميزان تاعك، تاكل اكل صحي، يعني تمشي دير رياضه. سمعتني؟ لا ندير رياضه حكيم، ندير سبور. وتتوجه للطبيب، يعني يقدر يكون عندك مشكل خلقي ايضا. عندك مشكل يعني في الخلق تاعك. بكري ما كنتش نشخر حكيم، ما كانش عندي بروبليم تاع شخير ولا غير هنا عندنا بالك واحد العابيل ولا وشخير حكيم. دي فوت البنت في الليل تقول لي راك تشخر بزاف عابيل. شحال في عمرك؟ شغل باغي تجيو. شحال في عمرك دوكا؟ عندي 38. الله يبارك، ربي يطول في عمرك. بارك فيك. جميل جدا. طيب ابقى معنا باش تسمع الإجابة من الدكتور. ربما دكتور. شكرا حكيم، بارك الله فيك. شكرا. ربما دكتور سمعت ربما بعض واش قال لنا، ما هو تقييمك ولا تشخيصك لهذه الحالة؟ يعني هي كما قال لك يدخن، مهما يكون عدد يعني كم يدخن من مرة في اليوم، يعني افضل يتوقف عن التدخين كليا. يعني التدخين المزمن يؤدي الى التهابات في المجاري التنفسية. ثاني شيء الرياضة والاكل الصحي، يقدر يكون ياكل في الليل ولا يعني يبتعد عن الاكل يعني الليلي، ويقدر تكون عنده يعاني من الحساسيه بسبب التلوث او يعني او الغبار والنا.
هذيك اللحمات يعني راح يصام التهاب ويتنفخوا. هذيك الانتفاخ راح يؤدي الى انسداد المجاري التنفسيه في الانف، وبالتالي يتنفس من فمه ويعاني من الشخير. يعني الشخير يعني هناك خلل او ضيق في المجاري التنفسيه. ولكن دكتور قلت له ربما يكون عندك تشوه خلقي ربما زاد به، ولكن هل بامكان التشوه الخلقي انه يبان مع مرور الزمن؟ يعني ربما المعروف والشائع يقول لك زاد به يبان في صغره، يقدر ما ياثرش عليه يعني في الصغر، ما ياثرش عليه او ما يفيقلوش، يعني ما يكونش كاين يعني مشكل كبير، خاصه يعني واش رانا نشوفوا في المستشفيات اعوجاج في غضروف الانف، في الحاجز الانفي ايضا. هذاك الاعوجاج يعني يغير يعني في دخول النفس عبر الهواء، عبر الانف عفوا، لان يعني الهواء عبر الانف يدخل بطريقه افقيه، يعني ويدخل بطريقه متساويه ما بين يعني في الانف، وبالتالي اي اعوجاج في المجاري يعني التنفسيه في الانف يؤدي الى الشخير. يعني الافضل يروح يزور الطبيب حتى يشخص له هذه الحاله تاعو. اكيد. وينقص في الوزن يعني 100 كيلو زاد كثير يعني كثير يعني حتى الطول تاعو 180 يعني كثير. يعني حتى لو ما تحدثناش على يعني الشخير، حتى يعني الصحه تاعو لازم يبتعد عن يعني الاكل غير صحي، يمارس الرياضه بطريقه يعني حتى 5 مرات في الاسبوع. اكيد. حتى يعني ممارساته او عاداته الغذائيه عفوا اقول هي التي ادت الى تفاقم ربما هذا الوضع. يقدر يكون عنده مشاكل في المعده، لارجيو، هذا الارتجاع. هذا نوصلها بالك ما يتعشاش بكري ولا يسبب له مشاكل، او عنده يعطيك الصحه هذه خطا، او عنده حساسيه، مشكل في الحساسيه. من الافضل توجه الطبيب. يلا اخر اتصال ياتينا الان مشاهدينا من ولايه شلف. كما سبق وشار تفاعل جميل اليوم معنا ومع البرنامج. صباح الخير. الو صباح الخير. صباح الخير، مرحبا بك معنا. يسلمك. اذا شكون معنا تعرفوا عليك اكثر؟ انا متصله من شلف. مرحبا بك. عندك يسلمك. عندك سؤال؟ تفضلي رانا نسمعوا فيك ونسمع فيك طبيب. انا عندي حبيت نهضر مع الدكتور. يسمع فيك. نعم تفضلي. تفضلي انا عندي مشكل في التنفس. دائما عندي انسداد في الانف تاعي. نعاني من مشكل خصوصا في الليل. نعم. تشخري كثير؟ تشخري بزاف؟ الشخير لا، الشخير ما نشخرش بزاف كي نعيا. نعم. الشخير كي نعيا، لكن انفي ينسد نهائيا في الليل، ونحس باللي ضيق في التنفس. خلاص عندك ضيق في التنفس يعني في الليل. ايه. شحال في عمرك مدام؟ 39 سنه. مزاك صغيره. عندك البدان، عندك يعني تعاني من السمنه؟ شويه نعاني من السمنه شويه. لازم تنقصي الوزن قبل كل شيء، لازم تنقصي الوزن تاعك وتنتبهي للاكل الصحي، يعني ما تاكليش في الليل، تاكل يعني في وقت مبكر، تاكلي شويه بكري مدام. ومن الافضل توجهي للطبيب، يعني هذا الانقطاع تاع التنفس يعني حاجه يعني خطيره، ما نخبيش عليك، يعني باسكو لان انقطاع التنفس راح يدير لك مشاكل يعني على الصحه تاعك، يقدر يدير لك مشاكل يعني في القلب او في العضلات يعني تاع الرئتين او في المخ. من الافضل تروحي للطبيب، بالك عندك مشكل في ارتخاء العضله تاع الحلق، مشكل في ارتخاء تاع العضله تاع الفم. ان شاء الله. من الافضل تروحي للطبيب مدام. شكرا دكتور. شكرا ليك، وشكرا لكل الناس اللي حاولت تتصل بينا وما قدرتش. للاسف الشديد كان ضغط كبير على الاتصالات، فبالتالي خذينا أكبر عدد من الاتصالات في هذه الفقرة. دكتور نرجع لك تحديدا، ربما من بين الحلول المقترحة خليني نقول مؤخرا نشوفوا على مواقع التواصل الاجتماعي يروجوا ربما الواحد لي باتش خليني نقولهم، ما نعرفهمش بالعربية، ولكن يلصقوهم اللن في الأنف من أجل مساعدة الإنسان كي يرقد على التنفس. هل هذه الطريقة صحية؟ وهل عندها نجاعة كبيرة في أنه الإنسان يتخلص من الشخير، ولا ما كان له يروحوا يلجؤوا لها؟ ونعقب ايضا على سؤالك، حتى يعني الات واحده اخرى يعني يدخلوها في الانف عباره عن ماسك قناع. ماسك. لا هل كل هذه الاشياء اللي نشوفها تروج ربما على مواقع التواصل الاجتماعي، هل هذه صحيه وما لازمش نخافوها نستعملوها ولا نيفيتيوها؟ هي يعني امور يعني مؤقته، هي يعني اشياء عاديه، ما عندهاش يعني مشاكل، بالعكس راح تعاونوا باش تسهل له يعني طريقه التنفس تاعو. هناك كما قلت لي باتش يجوا فوق الانف، وكاين اللي يجوا يعني داخل الانف. هذا لي باتش يوسعوا المجاري التنفسيه، ولكنها حلول مؤقته، خاصه اللي يعاني كما قلت لك متعب بزاف ولا يرقد بزاف على ظهره، يعني كاين اللي ينسى روحه، هذا لي باتش يعني يساعدوه، ولكنها تبقى حلول مؤقته وما تعالجلكش السبب الحقيقي تاع الشخير. من الافضل يعني اذا كان يعني الطبيب يقدر يمد لك
لي باتش قبل اجراء العمليه، كان يمدهم له حتى يحسن له النوم تاعو قبل اجراء العمليه. اكيد والاكيد دكتور الوقايه خير من العلاج. قبل ما نستثمروا في العلاج خلينا ربما نستثمروا في الافرشه تاعنا، لازم تكون مريحه. نعم. لازم الفراش يكون مريح او كما يسمى اورثوبيديك، يعني يكون النوم تاعو على الجانب تاعو، لازم يكون الوساده اورثوبيديك، يعني ما تكونش رقبته طالعه بزاف او لا تكون حاطه بزاف. لازم كي يرقد لازم تكون الغرفه يعني مهويه بتهويه يعني طبيعيه مليحه، ماشي هو الغرفه تاعو مسدوده خاصه في الشتاء ويقول لك مانيش قادر نتنفس. لازم يشوف التهويه تاع الغرفه تاعو، لازم ياكل يعني قبل الوقت، لازم ينظف المجاري التنفسيه تاعو خاصه اذا يعاني من الالتهابات المزمنه ويتوجه للطبيب، او يقدر يقوم بيدير هاد لي باتش او هذه الوسائل الصغيره قبل القيام بعمليه جراحيه ان كان هناك مشكل خلقي. كاين بعض التمارين الرياضيه نقدروا نقوموا بهم قبل ما نرقدوا دكتور باش يعاونونا باش ما نشخروش بزاف؟ نعم طبعا، مشاكل مثلا يمشي قبل النوم، يعني يقوم يعني مشي خفيف حتى في المنزل اذا ما يقدرش يخرج، يعني يقوم بعمليه شهيق وزفير يعني بطريقه يعني يجبد الهواء مليح ويعاود يخرج الهواء مليح حتى يتاكد بلي مجاري التنفسيه تاعو راهي يعني سليمه، ما كاش يعني خلل. من الافضل ثاني كما قلنا يبتعد يعني عن التدخين ايضا. كلي ايضا هذاك التدخين قبل النوم يبتعد، هو يبتعد عن التدخين كليه ويبتعد عن المهدئات هذه بزاف. يتناولوا الحبوب يعني الادويه المنومه. هذه الادويه او الحبوب يعني المهدئه راح تسبب ارتخاء في العضلات، واذا قلنا ارتخاء في عضلات بشكل عام راح ترتخي عضلات الحلق. عند ارتخاء عضله الحلق راح تؤدي الى انسداد المجاري التنفسيه وبالتالي ضيق في التنفس ومشاكل اخرى خطيره. من بين المهدئات ربما المغنيسيوم. ايضا نقطه اخرى الماء، كاين اللي يقول لك لي يشرب الماء مليح قبل ما يرقد يعني طبعا يشرب الماء، يعني يشرب الماء بطريقه الماء معليش عادي، من الافضل يشرب الماء قبل النوم، ولكن يبتعد عن الغذاء فقط، يبتعد عن التغذيه مهما كان نوعها، ويتناول يعني كاين ناس يكون عندهم نقص يعني خاصه في الزنك او في الفيتامين بي 1. هذه الفيتامينات الثانيه قد نقص في الفيتامينات قد تسبب الشخير. يعطيك الصحه دكتور ياسر علون، طبيب عام، كنت ضيفنا اليوم في الاستوديو للحديث عن هذا الموضوع الشخير، الاعراض، الاسباب والعلاج. كفيت ووفيت. شكرا. وحتى المشاهدين يوسف كنا شفنا تفاعل رهيب وجميل.